السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في الحلقة 11 من سلسلة تاع نجمع 20,000 درهم في مده ديال 60 يوم. بالنسبة نتوما راكم عارفين اي حاجة طرات كنبغي نشاركها معكم. donc بالنسبة لل disque dur اللي شرينا البارح، الحمد لله اليوم بعتو، ربي كيجيب لنا التيسير الحمد لله دغيا. هادشي اللي كاين، بعنا ال disque dur بعتوه ب 300 درهم، donc الحمد لله كاين الربح. هادشي علاش غادي نحاول نركز بزاف على ال côté نتاع نبدا نجيب ونعاود نبيع، حيت صراحة هو اللي بان لي فيه شوية ديال الفلوس. وزيد عليه حتى الاعلانات، غادي نحاول نخرج نسد المحلات ونقول لهم بلي راه تندير اعلانات. صراحة واخا الثمن ما هواش، ولكن غادي نحاول نطلع واحد شوية نردوها ل 20 درهم، وهادشي اللي كاين. نحاولوا نربحوا واحد شوية، حيت صراحة التحدي راه صعيب، 20,000 درهم مبلغ شوية قاصح. هادشي علاش خصنا نحركوا داك الثمن اللي الفوق. ان شاء الله غادي يتحرك، غادي نوصلوا للهدف نتاعنا ان شاء الله باذن الله. خصنا غير شوية ديال الصبر والخدمة، نجتهدوا نحاولوا نديروا بزاف ديال الحوايج باش نوصلوا للهدف نتاعنا، وان شاء الله راه غادي نوصلوا ليه باذن الله. وحيت الويفي مريض الدراري عندي في المحليات، جيت حدا واحد القهوة باش نحط لكم الفيديو نتاع هذا النهار هذا، حيت راني تعطلت فيه شي شوية وجيت باش يتحط دغيا. هادشي اللي كاين. والجديد عاوتاني الدراري، اليوم فهمتي وصاني واحد السيد انني نلقى ليه طوموبيل. المهم قال لي ال budget نتاعو، قال لي شنو بغى. هادشي علاش غادي خصني ندخل نقلب على الطوموبيل اللي بغى السيد، نحاول ندير البحوثات في Marketplace، في افيتو، المهم فين ما بان لي غنقلب، وباش نزيدو نحركو خوتي ديك اللعيبة الفوق. غادي ندخل دابا ان شاء الله نقلب، نحاول ياكما نلقى شي طوموبيل للسيد ان شاء الله باذن الله تعجبو. المهم انا الدراري كنقلب واحد شي شوية كما نلقى شي حاجة من داكشي اللي قال لي. هو كان وصاني على الجولف و 19 و C 15، هادشي علاش وصاني. المهم انا كندير شوية ديال البحوث، المهم عطاني الثمن، عطاني داكشي كاع اللي قاد عليه، وانا كنقلب دابا نشوف ياك ما نلقى شي حاجة قريبه. هادشي اللي كاين. انا هنايا بديت كنصيفط لشي وحدين بانوا لي لقيتهم، بديت كنصيفط لشي وحدين كما يجاوبوا، ونكمل عاوتاني التقلب هنايا، نكملوا التقلب. شي مرات كنلقى طوموبيل بعيدة ما كيكون عندنا كندير داكشي علاش دابا كنحاول نقلب ياك ما نلقى غير شي حاجة قريبه.